النهارده الفيديو مميز جدا جدا بالنسبه لي، لاني بقالي كتير ما اتكلمتش عن القسم بتاعي، ودي حاجه بتفرحني جدا اول ما اتكلم عن القسم بتاعي لاني بحبه جدا. فالنهارده انا نسيت اقول صباح الخير، صباح الخير او مساء الخير حسب تسمعوني امتى. نسيت اقولها. النهارده هقول لكم على اشاعات بتطلع على قسم جرافيك كتير جدا، وناس كلها ما كانتش عارفاها، وفي ناس زيي دخلوا الكليه ودخلوا القسم ما كانوش يعرفوها اصلا، والحاجات دي لسه عارفاها من قريب. الحاجات دي لسه عارفاها فعلا فعلا من قريب قوي يعني. ولسه مكتشفاها، ولما اكتشفتها فرقت معايا نفسيا جدا. اول حاجه بسمعها كتير قوي ان المجال بتاع الجرافيك محتاج كورسات كتير جدا جدا بفلوس كتير جدا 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 جدا. هي فيها حته صح وحته غلط، ماشي. الحته الصح ان انت كده كده محتاج كورسات، بس الحته الغلط ان انت لازم تاخدها بره. يعني انا ما عنديش مشكله، انا على فكره ما عنديش مشكله مع الكورسات. انا عندي مشكله ان يعني مش كل حد ينفع ناخد عنده كورس. المعلومات اللي فعلا بتتاخد في كورسات او في كورسات معينه بتبقى موجوده على اليوتيوب اصلا. فانت ليه ما تستثمرش الوقت بتاعك وتروح تاخد الكورسات دي في كل البرامج؟ مفيش برنامج ما تعملوش فيديوهات وبلاي ليست كامله، سواء توتوريال هنا في مصر او بره مصر. كله معمول له حاجات، يعني كله معمول له بجد. انا كل البرامج اللي اتعلمتها سواء فوتوشوب، بريمير، افتر افكت، الستريتور، لايت روم، ان ديزاين، اي حاجه من اللي انا اتعلمتهم انا اتعلمتها من على اليوتيوب. عادي في ناس كتير تطوعت وعملت الكورسات دي، فليه ناخدها بره بفلوس كتير؟ ما عنديش مشكله لو ناخدها بس من مكان موثوق. لو انا ما عنديش وقت مثلا ما عنديش مشكله. لو انا مثلا عايزه اخد حاجات مكثفه في وقت واحد بس، لو انا عايز حد مثلا متابعه يعني بيني وبين حد، ده حلو جدا جدا. لكن انا اقصد ان عشان في ناس في بدايه الطريق يفتكروا ان هو لازم ياخدوا كورسات كتير قوي بفلوس كتير قوي، وهو ممكن يتعلم اساسيات وحاجات كتير قوي على اليوتيوب. والله العظيم. تاني حاجه، ودي اكتر حاجه مشهوره عن مصممين الجرافيك، ودي اكتر حاجه مشهوره غلط، يعني حلوه بس هي غلط. ان انت بس عشان تبقى مصمم جرافيك ان انت بتتخصص سوشيال بس. البوستات اللي بنشوفها اللي هو الاعلانات، اعلانات الاكل، مش عارفه ايه البوستات اللي بتقراها وبتشوف الديزاين بتاعها. في مجالات كتير جدا يا جماعة محدش يعرف عنها، لدرجة ان انا مخصصة لها فيديو بجد هينزل قريب. في كمية حاجات انتوا مش متخيلينها، بجد انتوا مش متخيلينها ولا كنت تتخيلوا ان احنا بنعمل الحاجات دي. في بوسترات وفي لوجوهات وفي ساين سيستم، انا هخصص لهم فيديو يعني مخصوص. بس اللي اقصده ما تاخدوش اسطمبة كده ان هو ده المصمم الجرافيك. في حاجات كتير قوي، يعني ان شاء الله الفيديو الجاي هنتكلم عن ده بامثله، بصور، باشكال، بكل حاجه بكل حاجه. بجد انا ناويه الم لكم الموضوع ده كله على قد ما اقدر يعني. تالت حاجه، ودي حاجه انا اتعرفتها بجد متاخر قوي واذاني نفسيا جدا، اصل انا يعني بسبب ان انا يعني كنت عارفاها بس مش مقتنعه بيها لحد ما اقتنعت بيها على قد ما اقدر يعني. لان انا عندي مشكله ان انا طول الوقت بحب اعمل حاجات كتير وما بحبش اعمل حاجه واحده بس. الموضوع مصممين الجرافيك زي ما قلت لكم من كتر ما في شغل كتير، بنخلط بين ان احنا لازم نعرف كل حاجه، بان احنا لازم نشتغل في كل حاجه. حلو ان انت تبقى عارف تعمل لغات، حلو ان انت تبقى عارف تعمل او دور رقات، حلو ان انت تبقى يعني ملم بحاجات كتير وبتعرف تعمل حاجات كتير، بس مش لازم تتخصص في كل حاجه. انا ده كان عامل لي بريشر جامد قوي، ضغط كبير قوي عليا، ان انا عايزه اشتغل في كل حاجه، اني عايزه اعمل كل حاجه. المجال ده مش كده. المجال ده احلى حاجه فيه ان انت تشوف نفسك مميز في ايه وتجرب حاجات كتير قوي قوي قوي. على فكره اللي بقوله ده على فتره زمنيه، ما بقولكش جرب النهارده وقرر بكره. ممكن تقعد سنه 2 3 تجرب عادي. ما انت بتجرب وبتشتغل، وانت بتجرب وتنام. ما انت بتجرب تشتغل لوجوهات شويه وتسلم لوجوهات وتعجبك وبتاع، بعدين تحس انت مش ده اللي انت عايزه. شويه تشتغل تايبوجراف وبعدها تحس ان انت يعني مهووس ومدمن. انا اشتغلت كميه شغلانات يا جماعه في الحوار ده، وبرجع تاني للبريمير والتصوير والحاجات دي كلها بتاخد قلبي كده غصب عني، مع اني بشتغل في حاجات تانية كتير الحمد لله، بس دي واخده قلبي قوي يعني، واخده الحته اللي هو ايه، هوايه على ان انا بحبها. فمش مش لازم تبقى بتشتغل في كل حاجه. التخصص ده مهم جدا، لان في المجال ده بنتعرف بتخصصنا. فلان بتاع التايبو، فلان بتاع الانيميشن، فلان بتاع ال 3 دي، فلان. ما دي بجد بقى من اكتر حاجات اللي انا يعني بحاول دلوقتي هندلها، لان كنت زمان ما اعرفهاش. رابع حاجه وبتضحكني قوي قوي بقى قوي، الاي هياخد مكاننا في السوق يا جماعه. بصوا، آه
من الحاجات اللي انا جربتها ومن الشغل اللي اشتغلته في حاجات كتير، في اللي بيقول الكلام ده ببقى يعني مستشفة منه الشخص. ان انت تشوف ان جهاز هيعرف ياخد مكانك. كان زمان ان الفوتوشوب خد مكاننا، كان زمان ان الالستريتور لما اتعمل وعمل ضجة خد مكاننا، كان زمان الافتر افكت لما اتعمل خد مكاننا واشتغل لوحده. ايه اللي بيخلي البني ادم مميز عن الاي اي؟ ان البني ادم بيفكر. ان زمان كان كل حاجه دلوقتي بنعملها بضغطه زر من تول من على الفوتوشوب، كنا بنعملها يدويا، بكلك، برسم يدوي، الفكره، التفكير كان بيخلينا نطلع نتائج لحد دلوقتي بنتعلم منها واحنا في زمن البرامج. فالفكره ما بتموتش. فان انت تفتكر ان انت عشان في تطور ان ده يضرك، تبقى انت عبيط. ليه بقى؟ لان احنا طول الوقت في تطور وطول الوقت هنتطور. ولو انت وقفت عند مرحله معينه ومش عايز التكنولوجيا تتطور، هتنسى ان انت ده بيساعدك، ده بيساعدك جدا على فكره. احنا لولا الحاجات الصور الجاهزه والحاجات اللي احنا كنا بنعملها والحاجات اللي عملها غيرنا وبيبيعها والحاجات دي كلها، ما كناش عرفنا نعمل تصميمات بالسرعه دي وبالحاجات بالكواليتي دي ولا بالحاجات دي. ودلوقتي بقى الاي اي بقى بيساعد جدا في فكره ان احنا على قد ما بنقدر نطلع افكارنا اللي في دماغنا دي، بقى لو احنا امكانياتنا على قدنا نطلعها في صوره، نشوف تخيلنا. لو انت فاكر ان الاي اي هياخد مكانك، لا، عيد تفكيرك، لان الاي اي هيساعدك لو انت عرفت تستغله صح. لكن لو استغليته غلط وافتكرته ان هو يحل مكانك، تبقى انت في مشكله هنحاول نحلها كده. فاهمين؟ اخر حاجه بقى، وهي اكتر حاجه ما كنتش مقتنعه بيها لحد عشان بسبب شخصيتي برضو، ان انا بحب اعمل كل حاجه بنفسي، بحب اعمل كل حاجه لوحدي. انا بقالي اهو 3 سنين بجد انا مفيش حاجه بعرف اخلي حد يعملها غصب عني. وده غلط، اكتشفت ان هو غلط فعلا. بس يعني ايه اللي يعني بحاول على قد ما اقدر اوفي كل الحاجات اللي اقدر، يعني اللي بعملها، يعني ببقى احسن جودة وبأحسن كفاءة يعني. وهي ان انت مش هتعرف تعمل كل حاجة لوحدك. بعدين الشركات دلوقتي شغالة في اي بروجكت بيشتغلوا تيم مع بعض. ده بيعمل سكتشات، ده بيعمل افكار، ده يعني ده في ناس شغلتها ان هي تعمل تكريت فكرة بس، في ناس شغلتها ان هي تعمل مثلا ستوري بورد بس، في ناس شغلتها ان هي تعمل اللي هو زي برين ستورمينج، او ان هي تقعد تفكر مع التيم كله تطلعوا احسن افكار. في شغلانات كتير قوي، مفيش حد بيعمل كل حاجه. احنا بنتدرب نعمل كل حاجه بس مش لازم نعمل كل حاجه. لو حد اتفرج على الفيلم بتاع افاتار، الفيلم ده لو شفته في التتر هتلاقوا كميه ناس مشاركه في العمل مهوله. هي صناعه حرفيا، هي مصنع بيطلع كل ده. مفيش حد بيعمل حاجه واحده. افتكرها دايما بالمصنع، ان ما ينفعش ان انا اجيب عامل واحد يشغل المصنع كله، صح؟ مع انه ممكن العامل ده يبقى احطه هنا يعرف يشتغل، احطه هنا ينفع يشتغل، احطه هنا ينفع يشتغل، بس انه يدير المصنع كله، ان هو يشتغل على كل الاجهزه، يشتغل على كل المكن، صعب قوي، صعب قوي ومهلك وما بينجزش. فانت بعد كده اصلا لما تيجي تتخصص هتلاقي نفسك ان انت بتعمل حاجه وباقي التيم بيعمل حاجه. فاشتغلوا على حته التيم وورك دي كتير، لان انا شايفه ان في ناس عندها مشكله في الموضوع ده دلوقتي. فحاولوا تشتغلوا على نفسكم، ان انتوا لو انتوا في الكليه تشتغلوا تيمات كتير، تسمعوا لبعض، تعرفوا اراء بعض، تعرفوا ما تتخانقوش، تعرفوا تهندلوا المشاكل، ولو حصل مشاكل ده احسن كمان عشان تعرفوا تهندلوها او يعني تصلحوها. ده بيفرق جدا بجد والله العظيم بعد كمان ما تتخرجوا. بتمنى ان الفيديو ده يكون فاتكم، وان شاء الله اعمل لكم الفيديو بتاع ايه الشغلانات بقى بتاعت جرافيك، لان هي فعلا كتير قوي. ولو استفدتوا من الفيديو ولو حبه صغننين، دوسوا لايك وسبسكرايب على اللي منوره تحت دي، عشان انا مش عارفه في ناس كتير قوي بتتفرج على الفيديوهات ومش متابعاني، مش عارفه ليه. ما بتبقوش حاجه وحشه. ولو عندكم اي استفسار اكتبوا لي كومنت تحت. واي حد بيبقى عايز يتواصل معايا، عشان انا بشوف كومنتات كتير قوي عايز تتواصل معاكي، عايز تتواصل معاكي، انا سايبه الاكونتات بتاعتي كلها تحت في الديسكربشن بوكس. فكلموني في اي وقت، وانا معروف عني ان انا برد طول الوقت، يعني الحمد لله الحمد لله على قد ما بقدر. واشوفكم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله.